مرحبا. انت امتى اجيت؟ انا صار لي ساعة قاعد هون، بس انت ما بعرف بشو كنتي شاردة. ايه كنت شاردة. خير، شوفي صاير معك شي؟ ايه. إذا حابة تحكي وتفضفضي أنا عم بسمعك. في واحد تقدم لي وبابا بده ياني يوافق، وأنا ماني عرفانة شو أعمل. هو بيكون ابن عمتي وربيانين سوا أنا وياه.